واحد النهار وغلط واحد الغلطة خايبه، لقاو واحد الجثة ديال واحد الشاب ميت، لابس واحد الشورت كبار منه، شورت كبار منه. حتى الدري هذا بقات الحديث عليه، دوك البنات بقاو تيهضروا عليه وتيقول لها هي تضحكوا معاها، زوين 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 زوين، فن والله العظيم، لقيتيه طا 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 طا. هاد الهضرة هادي البنت بحال فاقت من القلبه وعرفت بجنبها واحد زوين، والبنات كلهم بغاوه وشافوه وفيقوها، لا بغينا نقولوا فيقوها به، ولا تعطي اهمية اكثر، ولات الاغلبية تحتاج اكثر من تحتاج باها. تقول من سالي با اجي ديني هنا، من سالي با اجي ديني ال marché، من سالي با اجي ديني كذا كذا. في ديما ديما تكون شي حفلة دير معها الحفله، ولا تعطيه حوايج ولا تلبسو، باش تلبس هادي حيد هادي، تلبس هادي حيد هادي. وهذا الشيء كان secret بينه وبينها، واللي جعل بانه ولا والسر الكبير اللي ولا بينه وبينها انه واحد النهار صرحت لي بانها تتبغيه، وهو ما عنده ما يدير، قال لها لا تنبغيك. بنت المعلمة ولات خليله ديالو، ولا خليل ديالها كما تنقولوا بالهضره السوقية، ولا صاحبها. لما ولا خليل ديالها ولا خليل ديالو، دخلوا في واحد علاقة اخرى، دخلوا في كلام اخر، اشياء اخرى. هذيك البنت بقات تتبغيه ولا تتحبو بزاف، ولا تتحبو، هو تعلق بها، ولكن الحب ديالها ماشي هو الحب ديالو. هي ولات تحبو لواحد الحد وتهضر على الزواج، خصنا نتزوجوا، خصني نتزوج انا وياك. هو تيقول له انا الزواج غير خليني من الزواج. مسكين هو تعرف بان بعيد عليه هو باش يتزوج بها، بعيد عليه. شوف هو واش من طبقه واش من طبقه. السيدة تقول لي انا بغيت كذا، بغيت نتزوج بك، ما تقول لي والو، ما تقول حتى شي حاجة، صافي اللي عطا الله عطاه، انا بغيت كذا كذا. حتى انها طحات نفسها وسمحات ليه باش يضاجعها. في المضاجعه كان افتضاد. هذاك الدري ما بغاش يتزوج بها، تاكدت منه ما بغاش يتزوج، ولا تقول صحابها راه هضر فيا، راه خطبني ولا غنتزوجوا. كذبات على البنات بزاف. فوقاش غدير العرس؟ تيقول لك قدامه فوقاش غدير لنا العرس؟ اقول ان شاء الله صافي. وفوقاش؟ وان شاء الله. هي تقول لا قربنا غير تنوجدوا شي حاجة وكذا وكذا وكذا. هو مسكين كاع ما ناوي هادشي. شو ولا مع صباطي ولا ما تذكرش ليا الزواج، ما تبقاش تهضر لي على الزواج، انا الزواج خليني منه صافي، خليني منه، انا ما غنتزوجش بك كاع، صلاة على النبي. بقيت تقول لي الزواج دابا صحابك يقول فوقاش غدير العرس، فوقاش هذا، فوقاش هذا، فوقاش هذا. صلاة على النبي. راك شتي دارنا وبديت شتي عائلتك كي دايرة، انا دارنا كي عندي، تقول لها نساعدك ولا تقول لها والو. واحد النهار تناقشوا، قالت لي شتي اش غدير انت، الله يهنيك صافي بقاش خدام عندنا صافي. اتصلت ببا قالت لي سيدي ما عندنا ما نديرو لك الدري، انا عارفه هذاك الشيء ولا كذا ولا طاطا ولا، وعبرات عليه مزيان. الدري تا هو تعصب، قال لها بغيتي تزوجيني الصحانه الله يهنيك، وزيد في حالاته، مشى في حالاته. خلات واحد الوقت، خلات شي 3 شهور وزيادة هو مريح. واحد النهار عيطت لذاك ولد خالته عندنا خدام عندنا في المعمل، قلت له قلت خلينا يجي يرجع خدمته صافي، نسى ذاك الموضوع. مسكين قال لاباس الحمد لله جاب الله. مشى رجع الخدمة، رجع الخدمة ولا تيسوق باه تيدي تيجيبو تيدير الجامعة، غادا ساقر غادا منفخ عليه، حط طوموبيل تما، جيب هادي سير جيب المخضر للدار سير. تيقول اللهم هاد الهضرة تقول لي تزوج بيا، ولكن هي تتحبو تتبغيه تتبغيه، ما قداش تخرج من قلبها والو. رجعات معاه عاوتاني، رجعات حليمة للعادة القديمه، رجعات معاه عاوتاني الحب والعلاقة والخليل والليالي. واحد النهار وغلط واحد الغلطة خايبه، وقال لها راه مولين الدار شافوا لي واحد البنت وناوي ان شاء الله باش نتزوج بها. قالت لي اياه؟ قال لها ايه. قالت لي انا بقيت نفكر فيها ياك؟ قال لها ما نفكر، هضرت معاك انا تذكر هذيك المرة، انا راه غنتزوج بها. قالت لي ما كاين باس. واحد النهار في الصيف بجنب البحر في الدار البيضاء، واحد الناس شورت كبار منه طاح لي رجليه ميت بجنب الماء، بجنب البحر ميت. اي واحد غيجي غيقول هاد الجثة ديال شي غريق، شي واحد غرق في البحر ورماه البحر. اي واحد جا، جمعوا الناس، جاو البوليس، البوليس جاو عين المكان، تيشوفوا لقاو السيد مرمي جنب البحر ميت عريان، لابس غير داك الشورت، حداه واحد الرويد، رويد مصورين هذوك الرويد حداه بجنبو بجنب الجثة. الناس تيقولوا شوف الرويده، تيقول البوليس اش شاف الرويده، جاو من هاد الجهة وطلعوا مشاو من هنا. ça veut dire الطوموبيل اللي خصها تدخل في الرباط، تدخل في هذاك الرمل، خصها تكون من نوع رباعية الدفع 4x4. يكون هذاك الدري ما كانش شارب الماء بزاف، شرب شوية باش يطلب بانه شرب شويه. هزوا البوليس داو la morgue، داو la morgue، داو المستودع الاموات. البوليس خداو لي البصمات باش يعرفوا شكون هو. الطبيب شرحو، قلبو، تلقى فيه شوية الماء في المعدة ديالو، ما بزاف الماء، وشوية الماء في les poumons ديالو. والطبيب قال لي هذا راه جبناه من جنب البحر. الطبيب عارف بانه كان غارق، خصو يشرب بزاف. خدا ذاك الماء وعطوه المختبر. المختبر قال هذا الماء هذا اللي شرب هذا الدري ماء صالح للشرب، ماشي الماء ديال البحر، ما فيش الملح، لان هذاك السيد ما غرقش في البحر، ما غرقش في البحر، هذا غرق في شي بير. غيكون شي عليه يشربوا الماء بزز، ما يمكنش. غرق في شي piscine. البوليس جابوا les empreintes ديالو، عرفوه، البصمات ديالو، عرفوا شكون هو، سميتو، كنيتو. مشاو لدارهم حسب البطاقة الوطنية ديالهم، مشاو لدارهم في الدوار في العروبيه. مشاو لدارهم، لقاو دارهم، لقاو امو، لقاو باه. سولوهم: ولدكم فين هو؟ قال ولدنا خدام في المدينه، عند من قدام خدام السيدي، عنده واحد الشركه، عايش تما. عايش مع واحد ولد خالو، ولد خالو ولا ولد خالته اللي قلنا حسب مسطره، ولد خالو عايش معاه. هنا مدينة الدار البيضاء، فين بالضبط؟ هكذا. ولكن ولدكم راه قيله ميت. ميت؟ هو ناض وهذا وهذا، وكيفاش سيدي؟ وطاطا. صافي سيدي، غتوصلونا الدار البيضاء، غتجيوها فين؟ غتجيوها فين؟ غتجيو نعطيكم الجثه. المهم حنا هما البوليس ديال ديك البلاصه، ديال ديك الدائره، غنجيو عندنا وغادي نقاد لكم المسائل ديالكم وكذا وكذا وكذا. الشرطة القضائيه، بوليس بقاو ب l'enquête تيبحثوا. الدري عطاوه لدارهم، دارهم دفنوه. البوليس بداو تيبحثوا، القضية محصوره، ما فين غيعطيو الراس؟ فين غيمشيو؟ ما عندهم والو، عندهم جثة شاربه الماء الصالح للشرب. تيقولوا بان ربما شي piscine، لان عنده الماء هو السبب في القتل ديالو. تيقول الطبيب، مشات لي هذه من بالي، تيقول السيد واكل شي مخدر. عنده واحد اختو خدامه برا، خدامه برا وتتجي قليل، وساقت اخبار الموت، وكانت تتصوب المسائل ديالها باش تجي، وجات معطلة لانها خدامه، الله يحسن العوان، خدامه برا وجات معطله، وجات تما وخبروا هذاك الشيء. جات تشوف خوها والجنازه ديال خوها وداك الشيء وهذا، وبقات تبكي وبقات تتسول كيفاش مات. قال ودي اش قالوا البوليس، اش قالوا البوليس، هكذا هكذا. وهي تقول، وما يقول لها ودي راه قالوا غرق شي piscine، ولكن دوك الناس ما عندهم لا piscine لا والو. قالت لي ما ودي واحد السيد صاحبه هنايا راه في الدوار، تو تيمشي يخدم في الدار البيضاء وتيجي. المرة الاخرى فاش جيت العام الاخر اللي كنت جيت، بان لي شي تصاور عطاهم ليه خويا الله يرحمه، صور مع شي بنات في شي piscine، في la piscine، شي ثلاثة تصاور عندهم، صور مع شي بنات. قال لي هذه بنت المعلم وهادو صحاباتها، وقال لي خليهم ليا. خلاني شي تصاور خلاهم ليه، اذكر فيهم la piscine، فيهم la piscine، فيهم خويا كان مع شي بنات في la piscine. قال لها الشخص يقولوا للبوليس شحال البوليس؟ قال لهم البوليس شدوا التصاور ورجعوا عند البنت واستدعاوها، جابوها من جديد. قال لها التصويرات هادو انت مصوره هنايا، وهو مصور معك هنايا، وهاد البنات مصورين هنايا، فين هاد التصويره؟ فين هاد la piscine؟ قلت له هذيك la piscine في دار خالتي. دار خالتك عندها la piscine؟ عندها la piscine. فين هي خالتك؟ فرنسا. ايوا وهاد فين كان الدار؟ قالت لهم الفيلا ديالها. قال لها نمشيو نشوفوا الفيلا. البنت حسب الضابطه القضائية داروا البحث، البنت تغيرات في وجهها وفي الملامح ديالها، البنت بدات ترعد، البنت تخلعات. وداتهم الفيلا ديال خالتها وحلوا الفيلا، بقاو الفيلا فيها la piscine، la piscine فين الماء، هنا تتعوموا، إيه هنا تتعوموا، فين تتجلسوا؟ هنا كاين الشويه، كذا كذا. بقاو تيقلبوا في الفيلا، كلهم تيقلبوا، كلهم تيقلبوا. شوية شوية واحد البوليسي هو دخل تيقلب في واحد الجهة ولقى في واحد المجر، ولقى واحد البسيطيم صغير فيه la carte nationale ديال هانيك ديال اللي مات، فيه شي ورقات ديالو وداك الشيء مرمي في واحد المجر. وبداو تيقلبوا الفيلا، الفيلا كبيرة وفيها واحد الجرده، وديك الجرده في واحد البلاصة فيها داك الربيع اللي جامعينه ناشف، داك الربيع اللي طاح في الشجر، اللي الاغصان اللي ميتين وداك الشيء جامعينهم بزاف تما، جامعين باقي ما خرجوهمش، جامع بجنب واحد الحيط. هذاك بقى تيقلب تما، كاين شي سطوله، كاين شي تخربيق، كاين شي دوزه ربطو تما. بقى تيقلب تما، تيقلب بوليسي تيقلب. السلطة القضائية اللي مشات عين المكان، هو يلقى واحد السطل ديال الصباغه فيه حوايج داخل وسط داك الربيع. جبد داك السطل تيقلب، تلقى فيه الحوايج، تلقى تريكو، تلقى قميجه، تلقى سروال، تلقى فيه واحد الصباط، تلقى فيه واحد التبان، واحد slip ديال الراجل. جابوا البنت، قال لها دير من هاد الحوايج. البنت صافي سكتات، قالت لي ما عرفتش. قال ما عرفتيش؟ قال لي ما عرفتش ديال هاد الحوايج، ما عرفتش شكون حطهم هنا. قالت لي شي خدام حطهم تما ولا ما عرفت. هنا داو الحوايج، داو البنت وعيطوا على السيد اللي ساكن معاه، داك ولد خالو اللي ساكن معاه، وجاو البنت وحطوها امام. امر واقع. هاد الحوايج اش تيديروا عندك وهاد الاسطوانة اش تيدير عندك؟ وعلاش جمعتي الحوايج وخبيتهم في السطل وخبيتهم لهيه الحوايج وحيدتي البسطام رديتيه هنا؟ وعلاش ديتي جنب البحر؟ انت اللي ديتيه. قالت لي انا خفت ديتو حتى جنب البحر باش يقولوا غارق. انت اللي ديتيه. حنا كاين عنده مخدر، ماشي الشراب. الشراب كان غير l'alcool، غيكون بان فيه l'alcool باقي فيه. هادو عنده مخدرات، عطيتي مخدرات، عطيتي واحد المجموعة ديال الكينات ولا شي حاجه. وهضرت معاه وتكلمت معاه وفضات معاه كما تنقولوا، واكد لها بانه ما كاينش. هي غيتزوج السيده، بغا يتزوج بها، بغا يتزوج بها، غيتزوج بنت اللي قالوا دارهم، اللي خطبوا لي دارهم. اكدات وتما لعبت معاه. فاش دارت la drogue في العصير ودروغاتو وهزاتو دخلاتو la piscine، جراتو وغرقاتو في la piscine وهزاتو ميت ودارتو في ال quatre-quatre وداتو ورماتو جنب البحر باش يولي غرق. وتمت ادانتها وخدات 25 عام ديال الحبس، عطاوها 25 عام ديال الحبس. واحد ما كانت تيزورها، ذاك الحاج ما بغاش يزورها، باها، امها ما بغات تزورها. تيزورها واحد اخ ديالها اللي كان تيقرا برا وتيجي، هو اللي كان تيجي يزورها. الوقت اللي تيجي حتى واحد ما تيزورها. ما قبلوش داك الشيء، ما حملوش ديك نقطة العار اللي تطلاو بها، ما بغاوش داك الشيء. باها وامها ما بغاوش داك الشيء يديروا. ومن الحب ما قتل. علاش تنقولوا من الحب ما قتل؟ هو الحب اللي تيقتل، من الحب ما قتل. وقتلاتو مسكين وخدات 25 عام. الحمد لله على اي حال. وما بقى لي ما نقول لكم الا تصبحون على خير والى حلقة قادمه.